السلام عليكم ورحمة الله بونسوار، عاملين إيه يا حبايبي؟ إيه الأخبار؟ معاكم مستر محمد الجوهري ومحاضرة جديدة من محاضرات اللغة الفرنسية ثانوية عامة 2023. يا رب تكونوا بخير. وصلنا مع بعض للوحدة الرابعة. النهاردة إن شاء الله بنبتدي أونيتي 4. الوحدة بتاعتنا طبعا اسمها زي ما احنا شايفين لو كلوب دي فواياجور. لو كلوب دي فواياجور معناها نادي المسافرين. Dans cette unité on va prendre إيه اللي هنتعلمه في الوحدة دي يا جماعة؟ أول حاجة parler de moyens de transport، يعني نتكلم عن وسائل المواصلات. nommer identifier les commerces أسامي المحلات التجارية. dire d'où on vient et on va من أين نأتي وأين نذهب. parler d'un lieu sans dire son nom الحديث عن الأماكن. exprimer la douleur physique et de sensation الحديث عن أجزاء الجسم والألم البدني. ده كده محتوى الأونيتي الأخيرة لينا. الأونيتي بتتكون من 3 ليسون 3 دروس. تعالوا نشوف مع بعض كده بداية الأونيتي عبارة عن conversation محادثة entre deux personnes. تعالوا نشوف مع بعض كده. أول حاجة زي ما احنا شايفين أوكي مكتوب lisez ce dialogue puis choisissez la bonne réponse. اقرأ المحادثة ثم اختار الإجابة السليمة. La mère de Luca a mal à la tête. مامة لوكا تشعر بألم في الراس. حصل ديالوج ما بين لا مير بتقول لوكا فيان سيل تو بلي تعالى بعد إذنك. لوكا جاريف أنا جيت. كاسكيليا إيه في إيه يا ماما؟ سا نو فا با أنت لست بخير. لا مير قالت نو جو ني با بيان دورمي أنا ما نمتش كويس سات نوي et j'ai très mal à la tête. Tu peux تقدر aller faire des courses pour moi تقدر تروح تشتري لنا شوية حاجات en ville من المدينة. قال لها oh oui et papa peut m'emmener papa peut m'emmener en voiture. هل بابا يقدر يوصلني بالعربية؟ قالت له non il est parti chez les grands-parents هو ذهب عند الأجداد. prends le bus et descendez à la place Poileux. خد الباص وانزل ميدان اسمه ميدان بوالو ده اسم مكان تجاري. لوكا قال لها داكور كاسك جاشيت اللي ممكن اشتريه. لا مير قالت له تيان اي جو في اون ليست عملت لك ليست يعني قائمة مشتريات. لوكا بيقول فوايون alors je dois aller à la librairie à la pharmacie à la pâtisserie. اوكي بيقول لها هنقدر اول حاجة شوف لازم اروح الليبراري المكتبة ثم الفارماسي الصيدلية وكمان الباتيسوري محل التورته. Qu'est-ce que j'achète comme gâteau اللي ممكن اشتريه؟ Eh bien je n'ai pas. مامته بتقول له أنا مش عارفة une tarte aux fraises par exemple ممكن تجيب لنا تورتة بالفراولة. ça te dit إيه رأيك؟ قال لها oui bonne idée فكرة جيدة. à tout à l'heure سلام أو أراك في الموعد. on vit Luca rencontrer un copain. لوكا قابل صاحبه وهو بيعمل كوكسي الشراء. سمير بيقول له ايه لوكا سالو qu'est-ce que tu fais là؟ إيه اللي بتعمله هنا؟ قال له oh bonjour سمير je vais faire des courses pour ma mère. أنا بعمل شوبينج لمامتي. je peux venir avec toi؟ هل أقدر أجي معاك؟ قال له bien sûr je vais à la librairie يلا نروح المكتبة. route de la poste شارع البريد on y va à pied هنروحها على القدمين. d'accord on peut passer par le skate park ممكن واحنا ماشيين نعدي على ساحة التزلج. il y a une compétition في هناك بطولة جامدة جدا. une heure après سكيت بارك بعد مرور ساعة وهم في السكيت بارك اكتشف لوكا ان هو نسي المشتريات. قال له اولا لا كان لوغيتيل الساعة بقت كام؟ ايه مي كورسي يا ترى هعمل ايه في الشوبينج بتاعي. اول كيستيون بنقول مع بعض سودو كومو هذه الوثيقة تكون on lettre خطاب une conversation un publicité ولا un message. طبعا publicité يا جماعة معناه إعلان message رسالة conversation محادثة اللي هتكون الإجابة نمرو ب. 2 la mère parle à son fils dans الأم بتتكلم مع ابنها فين؟ un marché في السوق une maison un club ولا un bus. طبعا هو المكان المنزل يعني une maison. لوكا va faire les courses عمل الشراء ازاي؟ en métro en bus à pied ولا en voiture. طبعا راح en bus. الإجابة التانية. لوكا باسي سكات بارك يا ترى قضى قد إيه في ساحة التزلج؟ une heure ساعة يعني une heure.
Le cas d'y aller, le cas doit aller en ville pour يجب أن يذهب للمدينة لكي aller au skate park ولا rencontrer un copain يقابل صاحبه ولا faire des courses faire des courses عمل الشراء. لوكا سمير فون الاتنين راحوا فين؟ أو سكات بارك ساحة التزلج. دي يا جماعة بنقول عليها لا تيت دو اونيتي يعني بداية الوحدة أو مقدمة لأونيتي 4. الأونيتي سو كومبوز دو 3 ليسون. عندنا الوحدة دي بتقدم لنا 3 دروس. النهاردة هنتكلم على ليسون 1 زي ما احنا شايفين الدرس الأول. الصورة بتاعته فيها دي كاميون شاحنات يعني اون فواتور جراند فواتور وبعد كده مويان فواتور وبعد كده ان فيلو. اسم الليسون الأول parler des moyens de transport تحدث عن وسائل التنقل. أول حاجة les objectifs de la leçon أهداف الدرس بتاعنا سافا بنقول parler de moyens de transport التحدث عن وسائل التنقل les verbes se déplacer descendre وmonter فعل يتنقل فعل ينزل وفعل يصعد. les propositions du moyen de transport وسائل التنقل وحروف الجر مع وسائل التنقل. أول حاجة نبتدي بيها les vocabulaire الكلمات كالعادة. طبعا الوحدة بتاعتنا اسمها لو كلوب دي فواياجور زي ما احنا شايفين التيتر العنوان ليسون 1 اسمه parler de moyens de transport تحدث عن وسائل التنقل. les vocabulaire الكلمات. يلا بينا نقول مع بعض كده. بسم الله الرحمن الرحيم. un moyen de transport وسائل التنقل. un moyen un passant des freins un skatepark un enfant, un bruit, un guichetier, des gants, un blouson, un accident, un voyageur, un parc, un vol, un chemin. الجزء الثاني un médicament, des règles, un magasin, un lieu, un endroit, un hôpital, un médecin, l'étranger, le temps, un port, un aéroport, un ticket, un billet, un chemin de fer, un arrêt. طبعا احنا اضفنا في الملزمة الجديدة بتاعتنا جزء للكلمات المذكر بس اللي في اخرها un magazine, un commerce, un malade, un collègue, un passage, un casque, un voyage, un passage piéton. نوع féminin الكلمات المؤنثة une place une rue piétonne شارع المشاة en liste en essence en ville une maladie une clinique une route une roue و une rue une rue شارع و une roue إطار السيارة أو العجلة أو الكاوتشين en piste cyclable une croisière une balade و une promenade. الباج اللي بعديها باقي الفوكابولير une pharmacie une force une librairie une bibliothèque une electricity une terre une sécurité une ceinture une gare une plage une station une mer une circulation يعني المرور و une douleur الألم. أهم الأفعال الدرس اللي بقدمها لنا verbe vouloir dormir prendre, naviguer, attacher, conduire, voler, revenir, rentrer, voyager, rouler, visiter, rendre visite. Verbe ينزل descendre, attendre, entendre, se déplacer, mettre, porter, huminer, accompagner, s'arrêter, arrêter, monter, descendre, utiliser, arriver, partir. أخيرا الأدجكتيف الصفات اللي سواء بيقدمها être en retard avoir mal à عنده ألم فيه. مثال أقول لك j'ai mal à la tête j'ai mal au nez j'ai mal à la bouche j'ai mal à l'oreille j'ai mal à la main j'ai mal aux yeux
لكن avoir du mal à يجد صعوبة فيه يجي بعدها فعل في المصدر. j'ai du mal à manger. j'ai du mal à écouter أجد صعوبة في السمع. j'ai du mal à voir وده نشرحه في الليسون اللي جاي. vide و blanc بمعنى فارغ ومليان comme en ville في المدينة ça dépend. pour moi finalement rapide ou lent vite rapidement lentement mais devant derrière animé bondé. page 40 page 65 صفحة 65. أول حاجة في الجواب بتاعنا يا جماعة ليه مويان دي ترانسبور شرح وسائل المواصلات. طبعا زي ما انتم شايفين وسائل مواصلات كتيرة. بنبتدي بأن مترو un bus un microbus un taxi un scooter une bicyclette une moto un tuk-tuk un yacht un tram un bateau un avion un train un autocar une voiture un camion un vélo des roulis. كل وسائل المواصلات مذكر ما عدا une moto و une voiture سيارة و une bicyclette دراجة صغيرة و une automobile سيارة فارهة أو عربية ملاكي. معلومات عامة عن وسائل المواصلات. هناك وسائل مواصلات تسير على الطريق ومواصلات بتسير على الطريق فوق قضبان وتبحر في الماء وتطير في الهواء. أول حاجة تعال نشوف دي موان ترانسبورت تقسيم وسائل المواصلات. sur la route على الطريق sur la route زي le vélo, le autobus, le scooter, le autocar, le taxi, la voiture دي على الطريق. sur de rail et sur la terre على القضبان فوق الأرض. le train, le tramway, le métro sur le rail et sous la terre تحت الأرض le métro. un moyen navigue sur le تبحر في الماء زي le bateau. طبعا كمان عندنا un moyen vol dans l'air بتطير في الهواء زي الافيون. طيب أول حاجة ما بقول en voiture في العربية il faut attacher la ceinture de sécurité لازم نربط حزام الأمان. pour prendre le vélo لركوب الدراجة il faut prendre la piste cyclable يجب إن احنا نمشي في تراك الدراجات. pour prendre la moto لركوب الموتو il faut mettre un casque يعني قبعة أو خوذة et des gants وكمان الجوانتي. Les propositions en و à و par. قواعد الدرس الأول في الوحدة الرابعة بتقول حروف الجر en في و à على و par بواسطة. بنقول إيه يا جماعة عندنا pardon بنقول في الجزء ده أوكي أول حاجة إن وسائل المواصلات كلها يا جماعة بيجي معاها حرف الجر en بشرط إن إحنا بنركب جواها زي en taxi و en bus و en train و en métro و en voiture وكمان en avion. أي حاجة لها باب مغلق وبندخل نركب جواها زي قلنا en taxi و en bus و en train و en métro و en voiture وكمان en avion. ده بالنسبة لوسائل المواصلات المغلقة اللي بنركب جواها. طيب عندنا وسائل المواصلات المكشوفة اللي بنركب عليها بتاخد حرف الجر إيه؟ حرف الجر A زي à moto à vélo à bicyclette و à rouler يعني السكوتر. طيب وآ سكوتر كمان. نقول بقى تاني كده الكلام ده بنقول جميع وسائل المواصلات تسبق بحرف الجر en بشرط إن إحنا يتبعها أداة لا يتبعها أداة زي on taxi و on métro و on bus وكمان on train. أي وسيلة مواصلات مكشوفة بنركب عليها بتاخد A زي A bicyclette و A pied و A cheval. وسيلة المواصلات لو مسبوقة بمحدد يعني لو جالك لو أو لا أو إلا أبوستروف قبل وسيلة المواصلات تحط حرف الجر التالت اسمه par. par le taxi par l'avion par le métro. يبقى يا جماعة بحط par لما يكون في لو أو لا قبل وسيلة التنقل. في أفعال عندي لا تأخذ حرف جر أصلا مع وسائل المواصلات. أول حاجة أفعال الميول كالعادة أفعال عندها كرامة أو أفعال شخصيتها قوية aimer adorer préférer détester. دول لازم يجي بعدهم أداة معرفة. تقول j'aime le taxi je déteste le bus je préfère l'avion. يبقى بعد aimer لولا لي adorer لولا لي détester لولا لي préférer لولا لي.
كمان verb utiliser يستخدم زي ما احنا شايفين في الجدول، verb attendre ينتظر، verb conduire يقود، وكمان verb prendre يأخذ. الأفعال دي يا جماعة ما بتاخدش حرف جر بعدها، لكن بتاخد أداة، ممكن تكون أداة معرفة تقول je prends le taxi زي ما احنا شايفين الإكزامبل بيقول je prends le taxi، أو je utilise أستخدم ma voiture. أي وسائل مواصلات تكون عبارة عن أحذية بنلبسها عشان نمشي بيها زي كلمة on scat. on scat يعني حذاء تزلج. on roulis حذاء بعجل للتزحلق برضو. on patin حذاء للتزلج على الجليد اسمه on patin. يبقى لو جالي patin أو رولي أو سكات يجي دايما قبلها حرف الجر on زي on taxi on bus on train. ملخص الفكرة يا جماعة، أنا عندي 3 بروبوزيسيون. أول حرف جر عندي اسمه أون، بيجي مع أي حاجة مغلقة بنركب جواه زي أون تاكسي وأون بيس وأون تران وأون أفيون. أي حرف جر، حرف الجر يسبق وسائل المواصلات المكشوفة زي موتو فيلو بيسيكليت. حرف الجر باغ بيجي مع وسائل المواصلات المغلقة أو المكشوفة بشرط إن هو يجي قبلها لو أو لا أو إلا أبوستروف، أو يجي قبلها محدد أو أداة نكرة زي باغ أن تاكسي وباغ إون فواتور وباغ لا موتو وباغ ما فواتور. طالما جالك أداة قبل وسيلة التنقل تقول معاها باغ. هنحل إكزرسيس كده بنقول إيه مع بعض. tu vas en ville بتذهب للمدينة أوتوبيس. أول مثال أوتوبيس بنركب جواه طبعا هتاخد on أوتوبيس. اللي بعديها tu vas en ville مترو أكيد زيها on مترو. je vais à la bibliothèque في رقم 3 أذهب للمكتبة موتو على الموتو موتو لأن بنركب على الموتو. جو مونت فيرب مونت يا جماعة ليه قصة تانية خالص. مونتي يعني يصعد. أول ما تلاقي فيرب مونتي بتحط حرف جر اسمه دون. دون يعني يصعد في داخل. مونتي دون لو تران الإجابة الأخيرة مونتي دون. طيب رقم 5 جو في على ليبراري أذهب للمكتبة على رجلي بيي. برافو عليك. pour aller au parc للذهاب للحديقة بريني خدوا المترو، والمترو ده مذكر يبقى بريني لو مترو في رقم 6 الإجابة الأولى. رقم 7 مي كوبا أصحابي ام سو دو بلاسي بيحبوا التنقل فيلو الدراجة فيلو. اون برون احنا بناخد او بنركب. اون برون فيرب بروندر لازم يجي بعديها يا جماعه لو او لا، لكن ما ياخدش حرف جر لا اون ولا ولا باغ مع بروندر. تقول برون لو وبرون لا. اخد الاوتوكار برون الا ابوستروفي عشان اوتوكار بدأ بحرف متحرك. اما اتون اما تنتظر. اتوندر يجي بعدها لو او لا، وكلمه بوس مذكر اتون لو بوس. رقم 10 ارتو et تيو. أرتر وتيو مونت يصعدوا. مونتي شيفال على الحصان. مونتي أشيفال لأن شوال بنركب عليه بيجي بعديه أو بيجي قبليه باردون أشيفال. إما أتون إما تنتظر أفيو الطيارة لافيون إلا أبوستروف لأن فيرب أتوندر وفيرب بروندر بيجي معاهم لو أو لا مع وسيلة التنقل. لو فيرب دو مويان ترانسبور صفحة 67 67. الأفعال اللي بتيجي مع وسائل التنقل أول فيرب اسمه فيرب ديسوندر ينزل. تصريفه يا جماعة فيرب descendre ده troisième groupe مجموعة تالتة. je descends tu descends elle descend nous descendons vous descendez ils descendent elles descendent. فيرب descendre ده حمادة تاني خالص. لما تيجي تقول حضرتك أو حضرتك يا مدموزيل أنا نازلة من الباص أو نازل من المترو أو نازل من عربيتي، لازم مع فيرب descendre يجي حرف الجر دو ودولا ودو الأبوستروف اللي هما معناهم نازل من. يبقى جو descends du. تعال نشوف امتى تقول الدو مع وسائل المواصلات المذكر. je descends du bus je descends de la voiture je descends de l'avion je descends de ce voiture أو cette voiture pardon. أما فيرب descendre لما تحب تقول نازل إلى تقول جي descends بيجي بعدها أو ألا. تقول جي descends au club je descends au stade je descends au café je descends à la بتيجي مع الأماكن المؤنثة. je descends à la maison نازل البيت. je descends à la station نازل محطة. je descends à la gare رايح نازل محطة القطر. je descends à l'apostrophe بتيجي مع الأماكن اللي بدأ بحرف متحرك زي je descends à l'école المدرسة. je descends à l'hôtel عشان بدأ بالقش. je descends à la arrêt نازل محطة الباص. يبقى descendre يا جماعة بيجي بعد دو ودولا نازل من مع وسيلة المواصلات. descendre أو ألا نازل إلى مع الأماكن.
بنقول كمان إن فيرب تصندق ما بتأثرش بالنفي، هتقول je descends du taxi je ne descends pas برضه du taxi. لا تحول الدو والدو لا والدو لا بصف إلى دو مع فيرب تصندق. ليه؟ لأن الدو والدو لا هنا حرف جر وليست أداة تجزئة. فيرب descendre اللي معناها ينزل لما يطلب منك ضمير شخصي، يعني ضمائر شخصية، يعني ضمير الوي ولوغ ولو لالي والأون، أحط دايما قبليه أون لو كان يسبقه الوسيلة. لو مترو جي في زون ديسوندر، المترو أنا هنزل منه. أما لو جالي المكان قبل فيرب ديسوندر تستبدل الأماكن بضمير شخصي اسمه إجراك سافا اللي هو يحل محل أماكن زي المثال اللي قدامنا في الجدول. لا جار محطة القطار. On vient d'y la descendre. On vient d'y descendre نازلين منها. فيرب مونتي بمعنى يصعد. فيرب مونتي ده فعل مجموعة أولى، يعني فيرب عادي تصريفه عادي جدا زي فيرب جوي وبارلي وشانتي. بنحذف الأو ونكتبها، فاكرين النهايات مع الجو إيه أو، مع التي أو إس، مع الإل والال أو، مع النو أو إن إس، مع الفو أو زد، إل أفيك إس أفيك إس أو إن تي. فيرب مونتي يصعد على، تقول je monte à moto je monte à cheval je monte à vélo je monte à bicyclette. ده تصعد على حاجة مكشوفة. طب تصعد في داخل وسيلة مواصلات مغلقة ياخد حرف الجر دون زي ما احنا شايفين je monte dans le bus je monte dans la voiture je monte dans l'avion. لاحظ الآتي، المواصلات المكشوفة بتاخد حرف الجر والمواصلات المغلقة بتاخد حرف الجر دون. يلا نحل كده أهم الأسئلة اللي جت على الدرس ده في امتحانات الوزارة أو الثانوية العامة في السنين اللي فاتت. أول إكزامبل بيقول لي إيه؟ جي في أو كلوب رايح النادي موتوسيكلات على الموتوسيكل. طبعا هتاخد موتوسيكلات. سيلين فا اون فاكونس، سيلين راحت في الأجازة اون فواتور. طبعا اون فواتور الاختيار التالت لأن العربية بنركب جواها. ميزامي إيم، أصحابي بيحبوا موتو. طبعا عارفين إن فيرب إيم فيرب إيمي أدوري بريفيري ديتستي لو لا لي، يبقى تقول إيم لا موتو لأن موتو في مينا. تفا مونتي يجب أو أنت هتطلع أو هتصعد في القطر دون لو تران في رقم الإكزامبل أو السؤال رقم 4. طالما جالك فيرب مونتي ياخد دون مونتي دون الاختيار الأخير. رقم 4 tu vas monter dans le train باردون الاختيار التالت. نمرو 5 tu vas en ville هتروح المدينة تراموي في الترام هتاخد اون تراموي. اون تراموي الاختيار رقم 3. رقم 6 en ville في المدينة on déteste بنكره بوس. فيرب déteste لازم يجي بعدها لو ولا الابوستروف on déteste le bus. رقم 7 مارتين se déplacer مارتين تتنقل بيسيكلت طبعا على العجلة بيسيكلت. نمرو رقم 8 ساندي ساندي عندها فواتور عربية، وكلمة فواتور دي كلمة فيمينا. هنا يا جماعة هستخدم أداة النكرة العادية جدا الاختيار الأخير ساندي اون فواتور. رقم 9 جو في أنا بفعل أو أنا أمارس فيلو. هنا فيلو جايالي رياضة مع فيرب فير. أيوة برافو عليكي إن فيرب فير دايما مع الرياضات بيجي بعديه دو ودولا والأبوستروف أو دي مع السبور وفيرب وكلمة فيلو ماسكولا يبقى جي في دو فيلو. دي خدناها في الوحدة الأولى. اون دوا يجب إن احنا مونتي نصعد، ديسوندر ننزل، اتوندر ننتظر، ولا اللي نذهب. دايما الأفعال اللي بيجي بعدها لو أو لا هو فيرب بروندر واتوندر، فإجابتنا تكون اتوندر ننتظر الاختيار التالت. جيم نقط اون افيون بحب أسافر في الطيارة. جيم أول حاجة جيم عندنا فيرب يحب، فير أعمل، فواياجي أسافر، بروندر آخد، وكمان إيه فيرب أتر. طبعا الأفعال دي كلها ما ينفعش يجي بعدها اون ما عدا فيرب attendre ينتظر. أما هتقول جيم فواياجي بحب أسافر، الفواياجي الوحيدة اللي بتاخد اون فواياجي اون، لكن هتقول جيم بروندر لو أفيون. جابيت رقم 12 فيرب attendre تصريفه ايه مع إلافيك اس؟ أي فعل يا جماعة في اللغة الفرنسية مع إلافيك اس بياخد او ان تي ما عدا فيرب être sont وفيرب avoir on وفيرب aller vont وفيرب faire font، لكن أي فيرب غير être وavoir وaller وfaire بياخدوا او ان تي مع إلافيك اس. جابيت أنا ساكن بري مترو بالقرب من المترو. دايما يا جماعة حرف الجر بري بعديه بري دو أو دولا أو دو الأبوستروف يبقى بري دو مترو. نمرو 14 il se déplacer هم يتنقلوا
بوس في الباص، البوس بنركب جواه ياخد اون بوس. جي في او ترافاي بروح شغلي بي على رجلي ابي. Elle va au travail métro en métro. J'aime bien voyager en train في رقم 16 en train و17 en métro و18 en automobile. السيتياسيون دي طبعا يا جماعة مجموعة مواقف بإجاباتها، ودي أمثلة للإجابات لأهم المواقف اللي الدرس بتاعنا بيقدمها. pour demander à votre ami son moyen de transport préféré، بسأل صاحبي عن وسيلته المفضلة هقول له quel moyen de transport préfères-tu، الوسيلة المفضلة ليك. quel est ton moyen de transport préféré، أو par quel moyen tu aimes te déplacer en ville. Un ami vous demande quel moyen de transport vous préférez. الإجابة هتقول j'aime me déplacer en métro. Je préfère prendre le bus. Le train, c'est mon moyen de transport préféré. Votre frère veut aller en ville. أخوك حابب يذهب للمدينة à vélo بالدراجة. هتنصحه تقول له mets la casque، ارتدي القبعة. prends le piste cyclable، امشي في تراك الدراجة. fais attention aux voitures، انتبه بالسيارات أو من السيارات. فودو مندفع رقم 4 بتسأل أنا مي بوركوا il préfère le métro، ليه بتحب المترو؟ il دي هيقول le métro est plus confortable، هو مريح أكتر que le bus. le métro est un moyen de transport rapide، وسيلة سريعة. le métro c'est pratique عملي. le métro est propre نظيف. le métro est moins cher أرخص. فودو مندا أنا مي بوركوا il va au lycée à pied، ليه بتروح المدرسة على القدمين؟ parce que j'aime marcher، أو le lycée est près de la maison. فودو مندا passager تطلب من أحد المسافرين où il descend أين ينزل. فوديت هسأله أقول له à quelle arrêt tu descends، أي محطة تنزل. tu descends à quelle station، tu descends où. vous prenez un taxi، فوديت au chauffeur، حبيت تاخد تاكسي فبتطلب من السواق تقول له à la gare s'il vous plaît، وصلني المحطة. je voudrais aller à la gare s'il vous plaît، أو pouvez-vous تقدر me conduire توصلني à la gare. page 70 صفحة 70. أهم الإيميلات اللي الدرس بيقدمها. أكيد هيسألني طبعا يقول لي إيه الترانسبور اللي بتحبها. quel moyen de transport tu préfères، oui pourquoi، ليه بتحب الوسيلة دي. où prends-tu ce moyen، وأين بتركبها منين يعني. إجابتي هتكون أول حاجة pour moi بالنسبة لي j'aime beaucoup le métro car c'est plus rapide، هو الأسرع et utilisé وعملي. Je le prends à la station de métro، بركبه من محطة اسمها station يعني محطة المترو. Comment tu voyages à Alex، ازاي تسافر اسكندرية؟ هتقول je voyage à Alex en train. Pourquoi tu préfères ce voyage، لماذا تفضل هذه الوسيلة؟ هتقول parce que elle est rapide، هي سريعة et confortable. Avec qui tu vas، مع مين؟ je vais avec mes amis أو ma famille. À quelle heure tu arrives au lycée، أي ساعة بتوصل المدرسة. j'arrive au lycée à 8 heures. quel moyen de transport tu utilises، الوسيلة اللي بتستخدمها. j'utilise le métro. pourquoi، ليه اخترت المترو؟ هتقول j'utilise le métro parce que il est rapide. أهم الموضوعات اللي صون بيقدمها لنا الدرس الأول في الوحدة الرابعة. parler de l'importance de moyen de transport، اتكلم عن أهمية وسائل المواصلات. تعالى نقرا مع بعض السوجي كده بيقول إيه. les moyens de transport sont très utiles، مفيدة. chacun arrive à son travail à l'heure، كل واحد فينا بيوصل في الميعاد المناسب بتاعه. طيب j'aime beaucoup le moyen de transport، بحب كتير وسائل التنقل. pour aller à l'école، عشان أروح مدرستي ببدأ أقول بقى je prends le vélo. طيب pour aller en ville، عشان أنزل للمدينة أو أوصل لوسط البلد je prends le métro car c'est plus rapide، لأنه هو الأسرع. je vais aussi à la campagne، بسافر الريف en train mais j'ai peur de l'avion. السوجي التاني بيقول لي vous écrivez un ami français pour lui décrire، بتوصف له le moyen de transport en Égypte، ازاي اوصف لك وسائل التنقل في مصر. اول حاجة بنقول je te parle، بكلمك de moyen de transport en Égypte. on peut trouver tout le moyen، نقدر نجد في مصر كل وسائل التنقل. en Égypte il y a l'avion، le train، le taxi، la moto وهكذا. l'avion ببدأ أتكلم عن الطيارة et moyen plus rapide هي الأسرع. on peut voir de beaux paysages en train، نقدر نرى مناظر جميلة في القطار. en ville le métro، أما المدينة في المترو. et très rapide هو الأسرع et propre والأنقى والأنظف. on prend le vélo، بنستخدم الدراجة
pour la santé فائدة لصحتنا. تشاو. طبعا من حاجة تكتب في السوجي أي حاجة عن الترانسبور. جيم لو تاكسي، جو بريفير لو مترو، وتقول بقى بعد الأماكن اللي بتروح بيها جي في أو سينما أون تاكسي، جي في أو ليسي أون بوس، جو فواياج على كامباني بسافر أون تران وهكذا. يلا نشوف مع بعض الإكزرسيز. نبتدي كده بسيتياسيون عندنا في الصفحة رقم 72. السيتياسيون الأول بيقول لي فو دوموندي أن كوبا، بتطلب من صاحبك سي كي المي بور بروندر لا موتو، ماذا يرتدي لركوب الموتوسيكل؟ هقول طبعا جي مي ان كاسك، الإجابة الأخيرة أرتدي قبعة. فو دوموندي أن باسون لليو دو لا باتيسوري، بتطلب من أحد المرة فين مكان محل الحلوى. لما أسأل، لو أول ما تلاقي كلمة ليو هتلاقي دايما أداة الاسم فيها أو أين، أو se trouve la pâtisserie، أين نجد الباتيسوري. Vous demandez à un copain à quelle heure il descend، تطلب من صاحبك أي محطة هينزل. il dit، هو يقول je descends au premier arrêt، je descends au premier arrêt، أنا هنزل المحطة الأولى. الإجابة طبعا الأخيرة. رقم 4 vous demandez à un copain comment il va à la campagne، بسأل صاحبي إزاي بيسافر الريف. il dit، هو يقول في إجابتي je prends l'autocar، إجابتك فيها وسيلة مواصلات أكيد. Vous allez à votre travail en métro، أنت قررت تروح الشغل بتاعك بالمترو، فهتقول je préfère le métro، الإجابة التالتة. رقم 6 votre frère vous demande où vous allez pour prendre le train، يا ترى بتقول لصاحبك أين نذهب لركوب القطار. ركز كده معايا وامسك قلمك. يلا نمسك قلمنا كده يا جماعة ونكتب. أول حاجة on va à l'aéroport، المطار. on va à la gare، نكتب جنبها محطة القطر. on va au marché، بنذهب للسوق. on va à la station، محطة المترو. كلمة تران يا جماعة المكان اللي بيقف في القطر اسمه لا جار. لا جار محطة القطار. vous conseillez votre ami qui conduit en voiture، بتنصح أخوك قبل ما يسوق العربية تقول له attache la ceinture de sécurité، اربط حزام الأمان. الحزام طبعا عليه مخالفة دلوقتي برقم يعني يا جماعة. votre ami vous demande، صديقك بيسألك votre transport préféré en ville، ايه الوسيلة الأفضل ليك في المدينة. vous دي هتقول له طبعا هنبص كويس للاختيارات هنلاقي بس اختيار واحد له علاقة بالترانسبور اللي هو لو مترو أو لو ترام. vous parlez du métro، بتوصف المترو تقول il navigue sur l'eau، بيمشي في المية. il vole dans l'air، بيطير في الهواء. il roule sur la terre، بيمشي تحت الأرض. il roule à deux roues، بيمشي بعجلتين. الإجابة التالتة طبعا في رقم 9 il roule sur la terre. numéro 10 vous êtes en retard، أنت اتأخرت. vous donnez en explication، بتقول السبب. هتقول je n'ai pas trouvé de taxi، أنا ما لقيتش تاكسي. vous aimez marcher، بتحب جدا المشي. هتقول je préfère le vélo، بحب العجلة. je prends le métro، بركب المترو. j'utilise le scooter، استخدمت السكوتر. je vais en ville à pied، الإجابة الأخيرة بروح المدينة على رجلي. نيجي لي 12 بنقول vous demandez à votre ami où il va descendre، بسأل صاحبي هينزل فين. هيقول لي في الإجابة à la gare prochaine، يعني هنزل المحطة القادمة. الموقف رقم 13 vous êtes à l'aéroport، أنت رحت المطار. vous دي هتقول أكيد هتسأل عن ميعاد الطيارة. à quelle heure arrive le train، القطر يوصل إمتى؟ ما ينفعش. je vais prendre le métro، في المطار طبعا لأ. l'avion de Paris part à quelle heure، الطيارة هتطلع إمتى؟ وهي دي الإجابة رقم سي. في 14 vous voyagez، أنت تسافر. en Italie en bateau، بالمركب. vous دي هتقول j'ai fait du bateau، أنا بمارس أو بستخدم المراكب. vous demandez à votre ami son moyen de transport préféré، بسأل صاحبي إيه وسيلة التنقل المفضلة. هقول له quel moyen de transport il y a en ville، الوسيلة الموجودة في المدينة. لا طبعا الإجابة التانية tu préfères quel moyen de transport، يا ترى أنت بتحب أي وسيلة تنقل. في 16 vous donnez une définition pour l'avion، أنت بتقدم تعريف معنى كلمة طائرة. vous دي هتقول يعني الطائرة إيه أهم مميزاتها. il roule à quatre roues، بتمشي بأربع عجلات.
survole بتطير dans l'air في الهوا، دي هتكون الإجابة. il navigue sur l'eau بتمشي في المَيّة. il utilise l'électricity بتستخدم الكهربا، لكن الإجابة التانية il survole dans l'air بتطير في الهوا. vous parlez des avantages de métro بتتكلم عن مميزات المترو، هتقول il est أول حاجة il est moins cher هو رخيص. il pollue l'air ملوث الهواء. il n'est pas rapide ليس سريع. il survole dans l'air بيطير في الهواء. الإجابة الأولى في رقم 16. في رقم 17 il est moins cher. 18 بنقول votre ami vous demande où il prend le bateau. بسأل صاحبي يا ترى بيركب المركب منين؟ الأماكن اللي بتقف فيها المراكب أوبوغ المينا تكون الإجابة الأولى، على إيربوغ المطار، على جاج محطة القطر، وعلى غي دو بيوس محطة الباص. الإجابة طبعا الأولى بوغ، ونكتب كلنا جنبيها ميناء. Vous donnez un conseil à un cycliste بتقدم نصيحة لأحد راكبي الدراجات، أقول له mets la ceinture de sécurité اربط حزام الأمان. va plus vite امشي بسرعة، مش نصيحة قد كده. prends le piste cyclable امشي في تراك الدراجة. marcher sur le trottoir اطلع الرصيف، طبعا الإجابة التالتة. vous voulez prendre le train قررت تسافر أو تمشي بالقطر أو تتحرك بالقطر. vous دي هتقول je dois aller à la gare يجب أن أذهب لمحطة القطار. vous avez mal à la tête عندك بعض الصداع في راسك، هتقول je ne mange pas bien ما باكلش كويس، مش شرط طبعا. je ne dors pas bien ما بنامش كويس، هتكون هي الإجابة. لكن je me suis mieux أنا بحس بتحسن. je vais bien أنا كويس، طبعا الإجابة التانية. الموقف رقم 22 vous demandez à votre ami de où l'avion vive أو de où l'avion vient. بتقول لصاحبك من أين تأتي الطائرة. il dit هو بيرد à Paris إلى باريس، de Rome من روما، dans une heure بعد ساعة، à midi الظهر. إجابتك مكان يسبقه de، هتقول de Rome يعني راجع من روما. vous vous informez sur l'heure de départ de train بتسأل عن ميعاد رحيل القطار. vous دي هتقول le billet de train c'est combien ما سعر التذكرة. à quelle heure arrive le train ولا sur quel quai est le train على أي رصيف يوجد القطار، وكلمة quai يعني رصيف. le train part à quelle heure القطر هيطلع إمتى، الإجابة الأخيرة. vous faites du cyclisme أنت بتحب ركوب الدراجة. vous دي هتقول je utilise le vélo أنا بستخدم الدراجة. طيب vous citez أو vous demandez في رقم 25 بتطلب à votre ami français c'est que le TGV est ما هو الTGV يعني القطار السريع. il vous dit هو هيقول لك c'est une grande ville هذه مدينة كبيرة هي TGV. c'est un moyen de transport rapide تكون الإجابة هذه وسيلة مواصلات سريعة. الموقف رقم 26 بنقول vous citez أنت تحدد pourquoi vous préférez l'avion ليه بتحب الطيارة. vous دي هتقول car elle est plus chère هي الأغلى. j'utilise la voiture عشان بستخدم العربية. car elle est plus rapide هي الأسرع. je n'aime pas l'avion الإجابة بتاعتنا طبعا c'est أو car elle est plus rapide. votre petit frère أخوك الأصغر vous demande بيسألك avec quoi بأي شيء le tramway roule بيسير الترام اللي هو الترامواي يعني يا جماعة. طبعا الترام بيمشي بالكهرباء. إجابتك إيسانس بنزين، إلكتريسيتي كهرباء الإجابة التانية، ولا بيمشي بالعصير أوجو، ولا بيمشي بالمية ألو. زمان كانوا بيقولوا لنا ممكن يبقى في اختراع إن وسائل التنقل تمشي بالمية، حتى الآن لسه يعني. vous recevez votre ami français à l'aéroport قررت كده يا باشا تروح المطار تستقبل صاحبك. يا ترى أول ما تقابله هتقول له إيه؟ au revoir سلام ارجع زي ما جيت. j'aime tout revoir à bientôt أشوفك قريب. أصل الراجل لسه جاي. je te souhaite une bonne voyage أتمنى لك سفر سعيد. sois la bienvenue en Égypte كل تحياتي ليك في مصر. الإجابة سي. votre petit frère vous demande où on va pour prendre le métro يا ترى أين نذهب لركوب المترو. on va à la gare ولا on va à l'arrêt ولا on va à la station ولا on va au port. المكان المترو بيقف فيه اسمه la station. vous êtes dans le bus أنت في الباص. votre voisin vous dit جارك اللي قاعد جنبيك بيسألك أكيد هيقول لك إيه أنت نازل فين. vous descendez à quelle arrêt الإجابة الأولى.
Votre petit frère أخوك الأصغر vous demande بيسألك où vous allez pour prendre le train أين نذهب لركوب القطار هتقول له on va à la gare. exercice de grammaire تدريبات شاملة للدرس قواعد. je me déplace بحب التنقل موتو وموتو بنركب عليها تبقى à moto الإجابة التالتة. السؤال التاني في صفحة رقم 75 74. إياغ فاكرين يا جماعة كلمة إياغ دي معناها امبارح إياغ بتدل على الباسي كومبوزي. إياغ قال هي سي بروميني طبعا الفيرب اسمه سو بروميني ده فعل ذو ضميرين بياخد المساعد اتر قبليه والفيرب مع اتر في حالة الفعل المؤنث بياخد تبعية يعني إضافة أو زيادة فإجابتك هتبقى الإجابة الأخيرة بروميني. رقم 3 ما فامي عيلتي لو مترو فيرب بروندر مع كلمة ما فامي وما فامي تعامل معاملة الإيل والآل المفرد هتبقى الإجابة الأولى برون. رقم 4 جو نافيج أنا أبحر أو أسبح سور إنترنت هنا معناه أتصفح في النت. جو نافيج بلو دو يا جماعة لازم يجي بعدها اسم يعبر عن الكمية ثم كو أو بوكو محتاجة دو ولا تري ولا بو. هنا بنقول الإجابة هتكون je naviguais beaucoup sur internet. ليه؟ لأن كلمات الكمية اللي هي beaucoup وبو وبلو وموا وأسي وكومبيان محتاجة دايما دو عدا بوكو ممكن تيجي بعدها دو أو ممكن يجي بعدها اسم بدون دو. أما بلو دو لازم يجي بعدها اسم وليس حرف جر. أما تري يجي بعدها صفة طبعا. أما بو الأخيرة محتاجة دو بعدها. رقم 5 tu achètes quelque chose يا ترى فاكرين السؤال ده اشتريت حاجة كلمة quelque chose نفيها ايه بلو لم يعد ريان لا شيء بيرسون لا أحد ولا جامي أبدا برافو عليكي كلمة quelque chose نفيها كلمة ريان. كلمة تحت يعني تورتة sur ce ولا set ولا set ولا سي. أول حاجة كلمة تحت يا جماعة هي كلمة فيمينا مؤنثة تاخد set بدبل تي set التالتة. طيب جو باس مي فاكونس بقضي اجازتي باري في باريس. دائما كل القارات تاخد اون الدول المؤنثة تاخد اون الدول المذكرة تاخد او وكل المدن تاخد باري لوكسور أسوان مدريد روم ما عدا 3 مدن علينا أوكير أوسناي أفيوم فهنا إجابتنا في السؤال رقم 7 باري الإجابة الأخيرة. رقم 8 دانزين مينوت بعد دقيقة الفا ديسوندر هو هينزل من الطائرة ديسوندر دي ودولا بياخد تقل أبوستروفي عشان أفيو بدأ بحرف متحرك. رقم 9 موا أنا يو هما لوي هو ولا توا أنت جو سور افيك مي كوبا أو ميزامي أنا هخرج مع أصحابي الجو معاها موا التو معاها توا الإل معاها لوي والال والنو والفو قبليهم ال والنو وفو ال افيك اس او وال افيك اس ال افيك اس ده اسمه برونوتونيك ضمائر صوتية أو ضمائر بديلة بتيجي قبل الفاعل في الجملة إنه قبل جو أختار معاها موا تاني كده الجو معاها موا والتو معاها توا الإل معاها الوي الال والنو والفو هما ال والنو والفو ال افيك اس او ال افيك اس ال افيك اس. رقم 10 tu fais du basket هل بتمارس الباسكت بول قلت له وي جي جوي او باسكت. ايير امبارح منى ده باسي كومبوزي فيرب فواياجي يسافر يجي قبليه المساعد افوار لانه مش من ال 14 فعل. افوار ايه مع منى الاجابه الاولى افواياجي. ils attendent هم ينتظروا المترو فيرب attendre يا جماعه هو فيرب prendre وفيرب attendre وفيرب conduire يجي دايما بعدهم اداه وليس حرف جر attend لو مترو عشان مترو مذكر. رقم 13 اياغ امبارح ليه في البنات علي السينما راحوا السينما فيرب علي من ال 14 فعل بياخدوا اتر. اتر يعني ايه لازم اصرف قبل الفيرب جي سوي تو ي il al ايه نو سوم vous êtes il ال sont فالاجابه تكون الاجابه الثانيه في رقم 13 اياغ لي في sont allés. va à la librairie رايح المكتبه pourquoi ليه كي من وأين ولا الاختيار الرابع بتاعنا كومو كيف. خلي بالكم يا جماعة كل أدوات الاستفهام كومو بوركوا
وكون واسك وكاسك لازم يجي في الجملة فاعل. طب لو السؤال بدأ بفيرب على طول تحط قبلها كي، لأن كي الوحيدة اللي مش بيجي بعدها فاعل لكن بيجي بعدها الفعل مباشرة. فالسؤال بيقول كي فا على ليبراري، مين رايح المكتبة. كلمة كوبان برين لو تران، أصحابي أخدوا القطر. كلمة كوبان هنا جمع، هتاخد لور بيجي بعدها مفرد، نوتر بيجي بعدها مفرد، لكن مي كوبان هي الوحيدة اللي بيجي بعدها اس في الجمع. أكي كريتو، إلى من تكتب؟ هتقول لي أنا جو نكري، ما كتبتش لحد. اسمه إيه يا جماعة؟ ني بيرسون. كال شانسون تو بريفير؟ كلمة شانسون أغنية اسمها اون شانسون. اون شانسون دي أغنية يعني كلمة مؤنثة، تاخد كل المؤنث. ايه ده جاي هنا جمع كمان، فإجابتك هتكون التانية كل البلوريال فيمينا جمع المؤنث. لا ليبراري اي جوست اون فاس، المكتبة تقريبا أمام أو في الجهة المقابلة. جار، وجار دي مؤنث هتاخد دو لا جار. جو دو سون، الباج اللي بعدها صفحة 76 بنقول جو دو سون أنا نازل. سانك يا ماغي، المحطة رقم 5. كلمة أغي يا جماعة موقف أو محطة باص، كلمة مذكر. طب الأرقام كلها مسكولة، بس هتقول هنا جو ديسون أو ألا. قلنا قبل كده إن ديسوندر لما يكون جاي بعد الأماكن تقول ديسوندر أو ديسوندر ألا، فهتقول جو ديسون أو سانك يا ماغي. طب لو كان بعد رقم سانكيام استاسيو مثلا، محطة اسمها استاسيو محطة المترو، هتبقى ألا سانكيام. ليه؟ لأن الأرقام تعامل معاملة ما يأتي بعدها من مذكر ومؤنث. يعني كلمة أغي مذكر واخدة أو سانكيام أغي، كلمة استاسيو مؤنث تاخد ألا سانكيام ستاسيون. فوتو دو فروي، تحب فاكهة تقول له وي. جو ام، ايه ده فيرب ام موجود طالما جالك فيرب ايمي. ادوري بريفيري ديتستي، اختار معاها لو ولا ولي، وهنا بتكلم على الفاكهة ودي كلمة جمع فاجابتك الأخيرة وي جو ليزام. جيم لو فواتور، بحب العربيات. جيم تري جدا، جيم بوكو كتير. الفرق بين تري وبوكو. تري يا جماعة التري بقول عليها معناها جدا يجي بعدها صفة، أقول لك جيم أو tu es أنت très chic, très bon, très intelligent, très actif, la robe est très chère, le taxi est très vite. يبقى très معناها جدا يجي بعدها صفة. أما beaucoup معناها كتير يجي بعدها اسم. أقول لك je mange beaucoup de gâteaux, je parle beaucoup le français, j'achète beaucoup اشتريت بكتير من الفاكهة beaucoup de fruits, beaucoup de gâteaux, beaucoup de livres, beaucoup de professeurs. لكن beaucoup معناها كتير يجي بعدها اسم، أما très يجي بعدها صفة. فالإجابة في رقم 3 هتكون بوكو، عشان كلمة فواتير عربيات اسم. إياك أصحابي، ميزامي أصحابي أغيف وصلوا. أمي هنا يا جماعة جاية معناها أصحاب الأولاد لأن في آخرها اس، فهتكون سون تغيفي الاختيار الأخير، لأن الفيرب بياخد اس وليست بس مع الجمع المذكر. في رقم 5 مامير فالي، مامتي سوف تذهب. باتيسوري تاخد معاها آلا باتيسوري. آلا باتيسوري لأن تسبق الأماكن بحرف الجر أو ألا مع فيرب ألي. إياك في رقم 6 نو نحن، فونون، نوزالون، نوسوم ولا نوزافون. فيرب مونجي يا جماعة اللي بنتكلم عنه في الجملة جاي في الباسي كومبوزي وهو مش من ال 14 فعل، فيسبق دائما بفيرب أفواغ، هتقول نوزافون مونجي. طيب نكمل. السؤال رقم 7 كوفيتو، ماذا تريد؟ السؤال يا جماعة بكو أو كاسك أو كوا، إجابتك بريان يعني لا شيء. كوفيتو هتقول لي جو نو فو ريان. رقم 8 إياغ ليكيب الفريق سي انتريني التانية، لأن ليكيب ده فيمينا والفيرب أصلا اسمه سانتريني يعني يتدرب. الفيرب ده من الأفعال بتيجي معاه فيرب اتر لأنه فعل ذو ضميرين، فالفعل بياخد اتر وبياخد تبعية لأن كلمة ليكيب كلمة مؤنثة. رقم 9 جي سي مونتي، بعرف أركب على الحصان. طبعا كتير قلنا النهاردة مونتي أ شيفال أو مونتي أ بيي أو مونتي أ موتو. السؤال رقم 10 ال utilize، هي بتستخدم فيرب utiliser زي فيرب prendre يجي بعديه لو أو لا، يبقى جي utilize لو مترو لأن المترو ماسكولا. رقم 11 ما سور أختي أو رجبي. أول ما تلاقي الرياضات جاي معاها أو ألا أو أل أبوستروف، برافو عليك ده اسمه فيرب جوي، يبقى لازم اختار فيرب جوي، يبقى ما سير جو الاختيار التالت.
لكن فيرب فير يا جماعة محتاج بعديه دو ودو لا. رقم 12 quel moyen de transport préfères-tu؟ قلنا كلمة moyen هي كلمة مذكر تاخد كال الأولى. je vais prendre autocar أنا هاخد العربية. autocar بدأ بحرف متحرك، قلنا verb prendre ما بياخدش حرف جر لا on ولا a ولا par، لكن يجي بعده لو أو لا يعني أداة وprendre لو autocar. tu écoutes de la musique أنت بتسمع موسيقى. qui مين أنت؟ qu'est-ce que ماذا؟ pourquoi ليه ولا quand إمتى؟ هو الأنسب quand tu écoutes de la musique، يا ترى بتسمع موسيقى إمتى؟ السؤال رقم 15 je travaille أنا بشتغل beaucoup de ولا plus de ولا plus بس ولا plus que أكثر من. بص بقى لما يجيلي المقارنة بالشكل ده، أولا beaucoup de يجي بعدها اسم ثم que في الجملة، plus de يجي بعدها اسم ثم que في الجملة، أما plus محتاجة بعدها de ومحتاجة que. طيب ليه الاختيار الأخير هو الصح plus que؟ لأن الجملة ما فيهاش que، فتيجي معاها plus que مع بعض في جملة واحدة يعني أكثر من. رقم 16 كلمة جار، جار معناها محطة القطار وهي كلمة مؤنثة تاخد كال التانية. رقم 17 إيير يعني أمس، ده اسمه يا جماعة الباسي كومبوزي. يعني إيه باسي يا مسيو؟ يعني فعل في الماضي. كومبوزي يعني مركب من فيرب إتر وفيرب أفوار بلس لو بارتي باسي. خلي بالك إن فيرب باسي لمعنيين، معناه يمر يجي قبله إتر، معناه يقضي وقت أو سهرة أو يوم يجي قبله أفوار. والجملة بتقول إيير امبارح لا جورني على مير اليوم في البحر، هي قضت اليوم في البحر. فيرب باسي تبقى أباسي التانية لأن بياخد المساعد أفوار. كون فاتو او كلوب بتروح النادي امتى؟ السؤال بكون اجابته اكيد بجامي، هتقول جو ne vais jamais au club. طيب باج كمان في الجرامير، باج اخيره يعني بنقول تو فوا منى او كلوب، شفت منى في النادي؟ تقول لي وي. جو فوا شفتها، منى دي في منها تبقى الاجابه الاختيار الاخير جو لا فوا. جو لا فوا يعني شفتها. طيب جي مي برومين بحب اتنزه، فيلو على العجله اكيد هتاخد فيلو. دانيال اشيت ليفغ كوبير، دانيال بيشتري كتب اكتر من بيير. هنا يا جماعه الجمله فيها ليفغ وده مقارنه الاسم، قلنا مقارنه الاسم لازم ياخد بلو دو يا موان دو يا اوتون دو، يعني لو واحده منهم الموجوده هتبقى الاختيار الاخير بلو دو. طيب دوما في رقم 4، كلمة دوما معناها بكرة بتدل على المستقبل القريب يعني الفيتور بروش، والفيتور بروش عبارة عن فيرب ألي زائد المصدر، في الإجابة هتكون فا بروندر الأولى. رقم 5 أداة استفهام بوركوا ليه كي من كومو كيف كاسكو ماذا. فبقول لك مي تو امانتو ترتدي بالطو، قلت لي باسكو الفي فخوي، بصراحة الجو برد جدا لأن الجو برد. لما نلاقي كلمة كار أو باسكو بنسأل بلماذا، اسم السؤال بوركوا. منى مونتي لو مترو، منى بتصعد في المترو. مونتي اون ولا بار ولا شي؟ لا هي مونتي دون. لو تران اي رابيد، بقارن بقى القطر بيكون اسرع من الاوتوكار. بلو ولا بلو كو ولا بلو دو؟ طبعا يا جماعه بلو كو ما ينفعش تيجي عشان في كو موجوده، وبلو دو يجي بعدها اسم، اما رابيد صفه هتبقى الاجابه بلو. جيم احب سو ديبلاسي ولا مو ديبلاسي؟ طبعا الجو بتاخد مو زي جو مابيل بالاضافه للفعل في المصدر عشان جه قبل فعل مصرف. اياج امبارح علي ديبلاسي، الفيرب اصلا اسمه يا جماعه سو ديبلاسي وده فيرب بياخد المساعد اتر، هتبقى الاجابه سي التالتة. جي بريفير ترامواي، بحب جدا جي بريفير لو ترامواي، الاجابه الاخيره. فودو سوندي انت نازل، كلمه اغي، اغي قلنا معناها محطه ودي كلمه مذكر هتبقى كال اغي الاختيار الرابع. رقم 12 لفي دايز، البنات بتقول نو سوم احنا بنكون. arrivé ولا arrivé هنا باردون، هنا فيرب مش اتر، مش جاي بمعناه يكون، هو ده الباسي كومبوزي، الفعل مع اتر بياخد تبعيه، وعشان دول لفي البنات الفعل هياخد اس اختيار التالت. جي في بروندر افيون انا سوف اركب الطائره. جي في بروندر ست الاخيره، كلمه افيون يا جماعه كلمه مذكر وبادئه بحرف متحرك دي الخاص بيها ست الاخيره، اما سو التالتة بتيجي مع المذكر اللي بادئ بحرف ساكن، اما سي الجمع وست الاولى مؤنث. كاسك تفي ماذا تفعل؟ اجابتك تكون ريان جو نو في ريان. تو انت سو دو بلاس مي دو بلاس، تو دو بلاس هتبقى تو دو بلاس التالتة. ايير امبارح جون
أول ما نلاقي يا جماعة كلمة hier لازم تختار verb être وavoir ومعاه فعل كمان في الجملة، هيبقى appris الاختيار الأول. Vous aimez les fruits بتحبوا الفاكهة؟ قُلت له oui. nous mangeons بناكلها. لازم أستبدل كلمة fruits بالضمير الشخص on اللي بيحل محل الأكلات والمشروبات. Ma sœur montée أختي بتصعد. le wagon يعني في العربة تبقى dans le wagon. أخيرًا بننهي الإيميلات بننهي الدرس بتاعنا بأهم الإيميلات بيقول لي quel moyen de transport tu aimes إيه أهم وسائل المواصلات المفضلة ليك؟ هتقول je préfère le taxi. pourquoi tu aimes ليه بتحب التاكسي؟ parce que il est plus rapide لأنه سريع. combien coûte son billet يا ترى كام التكلفة؟ ممكن تقول le billet coûte 20 livres يعني 20 جنيه. طبعًا ممكن تقول له مترو، ممكن تقول له بيس وهكذا. tu aimes voyager هل بتحب السفر؟ هتقول oui j'aime voyager. quel moyen de transport إيه الوسيلة اللي بتحبها؟ هنكتب je préfère le métro. pourquoi؟ هتقول parce que لأن le métro est plus rapide et confortable مريح. tu habites loin de ton école ساكن بعيد عن مدرستك؟ هتقول oui j'habite loin de mon école. comment tu y vas إزاي بتروح؟ هتقول je y vais en taxi أو je y vais en bus. avec qui مع مين؟ كالعادة avec mon ami. هنا طبعًا موضوعات جديدة باحاول أقدّمها لكم بيقول لي décrivez le look de ton nouvel ami اوصف شكل صاحبك. بيدّيني كلمة tenue يعني لبس أو مظهر، cheveux شعر، vêtements ملابس، chaussures الأحذية، accessoires هتقول مثلًا mon ami صاحبي يمتلك le cheveux marron شعر بني. il يمتلك une tenue sportive look أو شكل رياضي. il porte des vêtements comme يرتدي ملابس مثل le t-shirt، le pantalon، le jean، le baskets الكوتشي، les chaussures noires shoes أسود. comme accessoire وكaccessories il porte une montre ساعة، un bracelet أسورة. والآخر تقول mon ami est très chic وil est très sympa وil est intelligent. conseil اكتب نصائح un piéton لأحد المرّة. أول حاجة faire attention يعني انتبه. هاقول لصاحبي faites attention aux voitures أو faites attention dans la rue انتبه في الشارع. regardez انظر. regardez à droite انظر يمينًا et à gauche ويسارًا. marcher امشي marcher sur le trottoir امشي على الرصيف. feu rouge يعني إشارة حمرا هتقول له attention faites attention au feu rouge أو traverser au feu rouge. verbe traverser يعني يعبر أو يمر أقول له traverser au passage piéton يعني اعبر من ممر المشاة و دي باسميها يا جماعة conseil au piéton نصائح لأحد المرّة. وطبعًا الإجابات هتكون معاكم حالًا على الواتساب الإجابات بتاعة الميل وإجابة الموضوع. ده كان فيديو بسيط لleçon 1 الدرس الأول parler de moyen de transport تحدث عن وسائل التنقل في unité 4 الوحدة الرابعة لينا le club de voyageurs محبي السفر. أتمنى الفيديو يكون مفيد لينا وأتمنى إن إحنا نكون فهمنا كويس. هاتابع معاكم كل أسئلتكم على الواتس الخاص بينا وإن شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. ميرسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.